يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، ومرحبا بكم يا محب الجنان، أيها الراحلون إلى بلاد الأفراح في جنات النعيم، يا من تشمرون للجنة حبا، يا من تطيعون الله جل وعلا أملا أن يرحمكم ويدخلكم في مستقر رحمته، في تلك الدار التي لا نبغي عنها حولا. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم والمسلمين والمسلمات من أهل الجنان. اليوم معنا موجب من موجبات الجنة، إنه سد الفرجة في الصف. وكم يتساهل كثير من المصلين وكثير من النساء في رمضان بالذات على أن يسدوا الفرجة، مع أن سد الفرجة من أسباب دخول الجنة. والله إن مهر الجنة لقليل، هو غال لكنها يسيرة الوصول. تأمل، تأتي في الصف فتجد فرجة فتدخل فيها حتى لا ينفذ الشيطان في خلل الصف. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال: من سد فرجة في الصف رفعه الله بها درجة، وبني له بيت في الجنة. الله أكبر! أن أسد الخلل في الصف، وأن أقارب بين المصلين، أو أن أجد فرجة فلا أتثاقل في التقدم إليها، أو أن أجد فرجة بجواري فأحرص على سدها حتى تتراص الصفوف، لأن صفوف المصلين إذا انتظمت وتراصوا وتحاذوا بالمناكب والأكعب دليل على إيمان هؤلاء إيمانا يبلغهم الجنان. أتدري لما؟ لأن الله أمرنا أن نصلي ونقف ونصف كما تصف الملائكة. كانوا يسدون الخلل. إن عدم سد الخلل في الصف معناه ثقل في نفس هذا، وبعد في القلوب، وتنافر بين المصلين. إن بعضهم إذا جذبته ليسد الفرجة تثاقل ونظر إليك شزرا، وكأنه يقول: وماذا يعنيك؟ مع أن الصف لربما لا ينظر إليه. إذا اختلفت أقدامنا اختلفت قلوبنا. وفي الحديث: من سد فرجة غفر له. من سد فرجة في الصف غفر له، وإذا غفر له أدخله الجنة جل وعلا. إذا فاحرصوا أيها المصلون إذا دخلتم في بيوت الله ألا تتركوا للشيطان فرجة، سدوها حتى يغلق على الشيطان باب من أبواب الوسوسة. سدوها، فإن سدها من معاني المحبة. بعض النساء في رمضان تصلي هذه على اليمين وتلك في الوسط والأخرى خلفها، ويصلون مبعثرين في الصف، يعتقدون أن سد الفرجة خاص بالرجال. كل من صلى خلف إمام في صلاة نفل أو فرض وجب عليه أن يسد الفرجة وجوبا. كان الحبيب يمسح على صدور أصحابه حتى تنتظم صفوفهم. إذن لا بد أن يتراص الصف،
وأن لا ينشأ صف إلا بعد انتهاء الفرج في الصف الذي قبله. وهنيئا لمن سد الفرجة، فالموعد بني له بيت في الجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنان يا رب العالمين. الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله. لا زلنا مع موجبات الجنة، وموجب الجنة هذا قليل من يفعله. إن من موجبات الجنة التواضع، أن يكون الإنسان ضعيفاً لا لأنه ضعيف أو اجتمعت فيه خلال الضعف من باب العجز والخور، إنما هو اختار التواضع قصداً. ضعيف متضعف، أي أنه متضعف، أي أنه يحب الخمول، ليس خمول الجسد إنما خمول الذكر، أي أنه لا يحب أن يشتهر بين الناس، خفي تقي نقي بعيد عن حب المظاهر. يقول صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأهل الجنة؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: كل ضعيف متضعف. ألا أخبركم بأهل النار؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: كل عتل جواظ مستكبر. إذن هناك من عباد الله من هو يريد أن يكون مسكينا فيجالس المساكين، يحب التواضع، لا يحب الشهرة ولا يحب أن يذكر مكانه، مع أنه لربما خلف كثير من أمور الخير وخلف كثير من أمور البر، ولكنه لأنه مخلص وإخلاصه يدعوه إلى أن يكون ضعيفا متضعفا. ولربما يكون ضعيفا فيدعوه الضعف، يعني ضعيف في ماله، فقير، فيدعوه الفقر إلى أن لا ينظر إلى نعمة غيره، فيمكث في حاجته وحالته سائلا الله جل وعلا أن يقبل منه عمله، وأن يقبل ما استطاع من يسر في عمله. ومن هنا يكون ذلك معاشر الأحبة يكون باب من أبواب الجنة. احتجت الجنة والنار. النار تفتخر فتقول: في الجبارون والمتكبرون، وتأتي الجنة فتقول لها: في ضعفاء الناس ومساكينهم. فحكم الجبار بينهما فقال: أنت النار عذابي أعذب بك من أشاء، وأنت الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء. ولما وقف الحبيب صلى الله عليه وسلم على الجسر الموصل إلى جهنم عياذا بالله، أخبرنا أن أكثر من دخل النار المتكبرون، وأن أكثر من دخل الجنة مساكين الناس. وفي رواية: في الجنة أكثر من دخلها المساكين، وأكثر من دخل النار النساء، في رواية للحديث. أعود إلى الضعيف المتضعف. كم من إنسان يحب أن يرى مكانه، يشتهر بالجوالات وبالسنابات وبكثرة المتابعين له وبكثرة من يطبل له ويصور عشاءه وغداءه وذهابه ومجيئه، كل ذلك يريد أن يشتهر مع أنه في الأصل ضعيف. أما علمت أن الضعف إن كتب عليك فصبرت لربما كان ذلك باب من أبواب جنات النعيم لك. هنيئا لأولئك الذين لا يفتخرون ويقبلون برزقهم ويخملون ذكرهم احتسابا للأجر عند الله. أستودعكم الله. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن.
جنة والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.